مرحبا. انت كتهضر وكنستحضر واحد القصة ديال واحد السيد leader كبير في المغرب، كان يلاه بدا في الاول، بدا على وديت بنته كانت فيها الحساسيه، بدا كيقلب يعني ايام الادوية الرابوس الى اخره. في الاخر كيكتشف بانه ما بين الحوايج اللي في الطبيعة اللي يقدروا يعاونها، خاصة باقا صغيره، هي l'aloe vera. بدا كيقلب فين يقدر يلقاها فين. هنا بدا كيتعمق، l'aloe vera ماشي هي هادي، ماشي هي هادي، ودان شكون هي، فين نلقى l'aloe vera اللي marque مزيانه. غادي يلقاها عند شي واحد مع برا في لوكسمبورغ، voilà بدا كيصيفط له l'aloe vera من لوكسمبورغ للعرايش، وبنته بدات كتاخذها وبدات كتحسن، بدات واحد الحالة اللي هي مزيانه. ملي كيبدا يطلب quantité اخرى، قال له voilà انت اش كدير؟ قال له رانا كندير مهندس دولة وهادي وهادي. قال له voilà راه تقدر انك تقيد واخا في المغرب، بدا ال compte ديالك هنا وال produit يبقى يجيك بالسميه ديالك ويجيك بواحد الثمن ناقص. انا عجبتني الفكرة ديال انك باغي تعاون بنتك بطريقة اللي طبيعيه، وراه تقدر تعاون بزاف ديال الناس. الامور مشات حتى مزيان. من بعد ملي اقترح عليه ال business، كتعرف مهندس دولة بدا كيدير جليسات في الكافي، بدا كيتعطل شوية في الليل، بدا مثلا ال week-end ما كيجلسش مع ولادو، كيجلس مع الناس اللي كيقترح عليهم فكره. هي تنوض له المراة شي شمربع عندي انا في هذا الشيء، واش مدخله عندي انا، ما بقيتيش كتهتم بينا حنايا، كاين داك الخرجات. كيقول لهم ودي غير صبروا، رانا اكتشفت واحد الدخل اللي هو يقدر يكون في المستقبل كبير بواحد الطريقة زوينه، غير صبروا معايا. ولكن دوك الاشهر الاولى ما كيبان لهم والو. واذا بها كيتدخل واحد ال manager، مشى عندهم للدار، لقاهم قرب لينا، قال له voilà شوف اش غادي ديري، انا راه محامي وانا حتى انا كندير فوريفر، سمحت في المحاماة. هذا هو الحماق هذا. قال لها صافي عرفتي اش غادي ديري، مادام الراجل ديالك كيستثمر غير وقت الفراغ عطية عام، شحال نتوما معاشرين ووالدين وكذا، دابا غتعطيه عام وهو كيدير هذا النشاط هذا، ما غادي نخسروا حتى شي حاجة ونشوف فين يقدر يوصل. ودار له بحال contrat، هذا اللي قال لكم السي كريم، انك دير contrat مع راسك، مع الناس اللي دايرين معاك. وعرفتي ملي كدير contrat مع الناس اللي دايرين معاك وتقول له سواء خوتك ولا الوالدين، تحدي على voilà راه ما عندك فين تخبع. راه عندنا شي مرات كنقدروا نبداو والناس ما عارفيناش اش كنديروا. اي واحد غنهضر معاه نقول له voilà راه ناخذ واحد التحدي في عام وانا كندير هاد المهنة هادي ساعتين في النهار مده ديال سنة، ما بديتيش معايا ما شريتيش من عندي ماشي مشكل، ولكن انا راه منطلق وغادي نستمر لمدة ديال سنة. ما كملش هاد السيد عام top distributeur ديال المغرب. كتسمع يمكن بالقصة ديال حسن دادو. كانت القصة ديالو كانت قبل ما غادي تبدا كانت غادي توقف، ولكن بهذا ال contrat ديال راه انا غادي نبدا وغادي نكمل معدل ديال ساعتين في النهار top distributeur. جميل جدا.